السلام عليكم، مرحبا بكم في كويزين رجاء. اليوم ان شاء الله غادي نصايبوا عجين مورق في البيت بطريقه احترافيه وبوصفه رائعه لذيذه بزاف وكتعطي نتيجه رائعه. فخليكم معايا نعطيكم المقادير وطريقه التحضير. فبالنسبه لوصفه اليوم كنحتاجوا 500 غرام من الدقيق، ويكون دقيق ممتاز. 150 غرام من الزبده بدرجه حراره المطبخ، 190 غرام من الماء، و12 غرام من الملح او 2 معالق صغار. كذلك غادي نحتاجو 250 غرام من الزبده اللي غادي نستعملوها باش نورقوا هاد العجين. ومن الاحسن تكون جوده ديال الزبده عاليه، يعني تكون ذات حيوانيه، ما تديروش المارغرين لان الفرق في الطعم راه فرق كبير بزاف. فانا حنا نستعمل العجانه وغادي ندير هاد لي كروشي لانني ما محتاجاهاش، ما بغيناهاش تعجن بزاف، فهي ما كتحتاج شد لك ولا العجين بزاف، تقدروا تجمعوها غير بيديكم. غادي ندير الدقيق، نضيف عليه الزبده اللي خصها تكون لينه بحال هكذا بوغ بوماد، غادي نديرها هكذا بالطريفات. وتقدروا تجمعوها بيديكم او تستعملوا هذيك الورقه ديال العجانه اللي كنستعملوه في لاباط بغيزي، كذلك راه كتصدق معاها. لان الا تعجنات بزاف كتعطي لينا واحد النتيجه ما كنبغيوهاش، ما كتبقاش تتشكل لينا كيف بغينا، وكتبدا كيتقلص لها الحجم ديالها في الفرن وحتى في الخدمه. فمن بعد ما تجمعات فقط، يعني غير كتجمع ليا العجينه كنوقف. انا سرحتها بحال هكذا لاني احتفظنا بها في الثلاجه وهي على شكل كره. كيجينا صعيب من بعد باش نخدموها، كيبقى داك الوسط قابض البروده ما كيبغيش تطلق لينا. فمن الاحسن نديروها بحال هكذا على شكل مربع، غلفوها مزيان بالفيلم اليمونتير باش ما يدخلش ليها البرد ودير لينا ديك القشيره، واحد لا كروت كدير من الفوق. ودخلوها للثلاجة مدة 3 ساعات يعني على الأقل. فأنا صايبت هاد لا ديترومب في الليل، وعاد اليوم في الصباح غادي نبدا ندير لي طوغ. فبالنسبه لهاد الوصفه كتحتاج الخمسه ديال لي طوغ فقط، يعني ما كنديروش فيها 6 ديال لي طوغ. وكيف شفتوا فهي وصفه مختلفه، نورمالمون ما كنديروش الزبده في لاباط فيتي كلاسيك، ولكن هذه وصفه ديال الشيف ستيفان غلاسي اللي سي ان ماتر شيف فرونسي معروف بزاف. دونك في هاد الاول كيخصنا العرض ديال العجين يكون كيساوي 2 المرات ونصف الطول ديال العجينه، يعني كنسرحوها 2 المرات ونص على الطول على العرض ديالها. هانتوما كتشوفوا كنقادوها ونصايبوها باش ما تجيناش عوجه من شي بلاصه. وعندنا ميزاننا كنشوفوا باش تجينا العرض هو 2 المرات ونصف الطول ديال العجين. من بعد غادي ناخذ البابي كويسون ونحط فيه الزبده اللي كنكون خرجتها من الثلاجه، يعني تكون بارده. نخلي واحد 3 مليمتر من هنا ومن هنا، ونسرحها بالمدلك باش تاخذ لا فورم ديال القياس ديال العجينه. ومن بعد نحطها ونحيد هاد لو بابي كويسون. انا اليوم للاسف عندنا واحد الحراره يعني كتعدى 40 درجه، فالوقت اللي سرحتها بالمدلك وصايبتها شتو ولات فريمون ولات يعني دايبه شويه، طلقات ليا بزاف. فمن الاحسن الا كان الجو حار شويه مورفين تسرحوها بالمدلك رجعوها للثلاجه واحد شويه. من بعد غادي نجيب هاد الطرف ديال العجينه ونجمعهم في الوسط. فمهم جدا انني نلاقيهم نسدوهم هكذا، نضغط عليهم واحد شويه بصبعي، ولكن ما نديروش طرف من فوق طرف. من بعد كندوروا العجين بحيث ان هاد الملاقيه ديال دوك الطروفه بجوج ديال العجينه يجيو في الوسط، والفتوحات ديال العجينه يجي في الفوق وفي التحت، يعني يكون هو الطول ديال العجين. وهكذا غادي نبقاو خدامين على نفس الطريقه باش نخدموا العجين ديالنا. فما كيمكنش لينا اننا نستعملوا المدلك في جوج ديال الاتجاهات، كيخصو يبقى غادي في اتجاه واحد، ونمشيو بشويه ما نضغطوش بزاف باش ما تهرسش لينا الزبده. نسرحوا غير بشويه حتى نكملوا السمك، يعني نديروها
تقريبا واحد 2 المرات أو 3 المرات العرض. من بعد كنطويوها وكنحطوها بحيث أن ديك الطية اللي درنا تجي بحال الكتاب، تجي ديك الطية اللي درنا في الجنب ديالنا يا اليمني يا اليسري بحال اللي نحطو كتاب قدامنا، ونعاودو عاوتاني نطلقوها بالمدلك مزيان بحال هكذا. وضروري أننا نديرو الدقيق مزيان على لو بلان دو طرافاي وعلى العجين من الفوق نرشوها بالدقيق باش ما تلصقش لينا وتبدا كتقطع. ومن بعد غادي ندير ليها لو بلاستيك اليمونتير ولا لو فيلم اليمونتير، نغلفوها مزيان مزيان مزيان. انا علمتها بصباعي جوج، درت فيها جوج العلامات، فغادي نحتفظ فيها في الثلاجه لمده ساعتين، يعني ساعتين على الاقل. ومن بعد غادي نخرجوها ونخدمو بحال هكذا. ها هي كنسرحها بحال هكذا وغادي نطويوها يعني بنفس الطريقه كنبقاو مكملين. فهذا دابا لو طور الثالث، درنا في الاول جوج ودخلناها للثلاجه ساعتين، ودابا هذا لو طور الثالث وخصنا نزيدو الرابع، يعني في كل مره كنديرو دو طور وكندخلوها للثلاجه ساعتين. فانا رشيت لو بلون دو طرافاي مزيان بالدقيق وقلبت العجين بحيث انها تجيني بحال شي كتاب نقدر نحلو من اليمين ديالي، او لا تقدروا تحلوها. انا كنديرو بشكل يعني كتجي الفتحه على اليمين ديالي ما كتبانش لكم. ونعاود نسرح عاوتاني مزيان بالمدلك بهذه الطريقه. يعني دائما كنخدموا نفس الاتجاه ديال العجينه. انا غادي نعاود عاوتاني نشوف واش العبار ديالي هو هذاك، ونطوي العجينه ديالي بهذا الشكل، نغلفها. انا علمت فيها دابا 4، درت ليها 4. دابا درنا لها 4 ديال الطوغ، بقى ليها دوره وحده، طوغ واحد ونكملوها. يعني بالنسبه لهاد الوصفه فما كتحتاج اكثر من 5 ديال لي طوغ. فعكس اللي معروف يعني اننا كنعرفوا ان العجينه المورقه باش ما كنورقوها وهي كتجي زعما فيها طبقات كثيره ومنفوخه اكسيتيرا، ولكن بالعكس باش ما كنحبسوا الطرق ديالها في 4 دورات ونصف او 5 باش ما كتعطينا لو فوليوم طالع وكتعطي الطرق كبير. فدخلتها للثلاجه ساعتين ودابا خرجتها. هنا عاوتاني شتي كنحطو هذيك الفتحه انا كنحطها في جهه اليمين يعني بحال شي كتاب لا نحلو، وغادي نعاود نسرحها. هذا هو لو ديرنيي طور. صافي كملنا العجينه ديالنا. فكيف قلت لكم العجينه المرقه باش ما درناش ليها لي طوغ بزاف باش ما كتكون مرقه مزيان وعاليه كتنفخ لينا بحال الا بغينا نديرو لي فولوفون مثلا او لا اي مرقات كنبغيو فيهم لو فوليوم يكون طالع. من الاحسن نوقفو في 4 الدورات ونصف. 5 انا دابا بغيت نديرها بغيت نستعملها الملفي. 5 دورات يعني كتعطي واحد النتيجه رائعه في الملفي. نقدروا نديرو 6 دورات يعني باش كنهبطوها، باش واخا نطيبوها كتجي مرقه ومقرمشه ولكن كتجي هابطه ما كيجيش الفوليوم ديالها طالع. هذه غير معلومه يعني خليوها عندكم وصافي. دابا هذا لو طوغ الاخر، انا طويتها الطيه الاخرى غنغلفها مزيان بالبابي الومنيوم بالفيلم اليمونتير ونحتفظ بها في الثلاجه مده ساعه. ضروري جدا انها تبقى في الثلاجه واحد المده الراحه ديالها ديال ساعه. من بعد انا خرجتها قسمتها بالموس لانني غادي نستعمل غير النصف. فهاد الكميه اللي عطيت لكم ديال هاد الوصفه كتعطينا 750 غرام من العجين المورق. وكيف كتشوفوا ها هما دوك الدورات اللي درنا باينين ومرسومين. يعني باينين الدورات اللي درنا بالعجين، كنتمنى انهم واضحين لكم. غادي ناخد واحد الجزء اللي غادي نستعمله في الملفي، والجزء الاخر غادي نغلفه بالفيلم اليمونتير ونحتفظ فيه في الكونجيلاتور راه كتصبر مزيان. كنتمنى انكم تجربوا الوصفه وتشاركوها مع